حاجات من حلوه تنفع في الهجين. اه طبعا ما هو ده كل ده ما انا اقول عشان كده الصباره اللي بعته للنزول الامام الحمايه عطت المراقب السبب المحصول ده في جهاز اللي هو جهاز بتاع هو شامل الشكل ده مش شايف ده بتاع حاجه ثانيه والله جهاز الحراره مثلا في شو واحد ولد ملك دداد ومعبد ابو سمبل بين اللون.